مساء الخير يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا، انا قبل كده يمكن نزلت فيديو كده صغير بتكلم فيه عن المنتج ده. وقلت ان ده بروتين طبيعي وحلو قوي. جاية بقى اكلمكم يعني عنه بقى. بصوا، هو حاجة كده جميلة قوي والله، ورخيص جدا جدا، وفعلا مفعوله جبار. من اول مرة كده تستعملي بتلاقي كده النتيجة ظهرت. تخيلوا بقى مع الاستمرار بقى هيعمل ايه. هو بيجي عبارة عن ده اللي هو المفروض ده البروتين. تمام، اهو الازازة هيت مش عارفة كم ملي دي، والنبي ما عارفة، مش مكتوب عليها، بس يعني كبيرة، يعني هي تقريبا قولوا 200 ملي تقريبا. تمام، كبيرة. والزيت ده السبع زيوت، مجموعة سبع زيوت. خطير بقى بعد الاستحمام. طبعا هو كده علشان فيه تقريبا جوز هند، فيه جوز هند. اما بنيجي نستعمله لازم نرجه كويس قوي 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 علشان خاطر يتخلط كله على بعض. تمام، وبنستعمل ده الاول. ده بعد ما الاستحمام والشعر طبعا يتغسل كويس، بتروحي حطاه على شعرك وتسيبيه ساعتين. وبعد الساعتين بتخشي تغسلي شعرك بالميه عادي خالص من غير صابون بقى، لان احنا غسلنا بالصابون خلاص. بنغسله بقى، بنشطفه كده بالميه. وبعد كده بنروح مستعملين الزيت ده، حلوة قوي قوي قوي. تمام. لو عايزين تضيفوا عليه اي زيت تاني عطري حطه، لان هو طبعا الزيوت اللي فيه مش زيوت عطرية، يعني مش بتدي ريحة حلوة يعني. فلو عايزين تحطوا بقى مثلا زيت لافندر، زيت ورد، زيت اي حاجة تدي ريحة، مفيش مشاكل حطوا. بس ده بيستعمل مرتين في الاسبوع. في الاسبوع الواحد بنعمله مرتين، يعني مثلا ممكن نرتبها مثلا كل 3 ايام مره. المهم هو مرتين في الاسبوع. سعره بقى حاجه لا تذكر، يعني الاتنين دولت ما يعملوش 100 جنيه على بعض. يعني تخيلوا احنا بنروح نعمل بروتين بره بالالافات وبيضر شعرك، لا، المنتجين دولت بقى ما بيعملوش اي حاجه، ده بيفيدوا شعرك كمان، وبينعموا الشعر وبيطولوا الشعر وبيخلوا الشعر لو هايش بيطروه، ما بيخليش فيه هيشان خالص. فدولت لو لقيتوهم في اي مكان جيبوهم يعني. وبالذات ده، يعني الزيت ممكن احنا نعمل زيوت في البيت وبتاع، بس هما الاتنين مع بعض بصراحة نتيجتهم فظيعة. انا جايباهم منين؟ انا جايباه انا في اسوان، جايباهم من هناك، يعني في مكان بيبيع حاجات طبيعية، فانا جايباهم من هناك. فاللي يشوفوا في اي مكان اهو، شوفوا بقى لو عايزين تاخدوا سكرين ليه يجيبوا، ما يترددش. بس ولو عايزين اي حاجة اكتبوا لي في الكومنتات. لو عايزين تستفسروا او تسالوا اي حاجه اي حاجه اكتبوا لي في الكومنتات، وانا هرد عليكم واقول لكم برضو ازاي تقدروا ان انتوا توفروه حتى لو هو مش موجود عندكم.